كدير design، كدير المونتاج. ها ال PC ديالك. والله بعدا تسعدات واحد ثلاثة الناس الاول. Dell Latitude 74 00 i7 8 génération، 16 جيجا في ال RAM، 512 في stockage SSD. شوف اخويا، شوف هاد اللعيبه، شوف zoomer لهم، zoomer، شوف لهم brand فين كاينه في ال bouton ديال التشعيل والطفيه. clavier rétro éclairé نقا، اللهم بارك. انت شوف شوف، وزيادة على انه كربون، واخا تجرحو ما يتجرحش، شي حاجة نقية اللهم بارك. انت وزيادة على انه علاش قلت لكم قبيلة سعدات واحد ثلاثة الاولين، عندي فيهم ثلاثة البياسات اللي tactile والباقي كلشي normal. الاولى غادي يستافدوا من ال tactile، وبشحال الثمن؟ غير 2900 درهم، ثمن ديال الهبال. انت اسمع بودنك، هذا غير شوية من مئات الزبائن اللي كيتقداو من عندنا. الله يعطيك الصحة، راه زوين. لا l'emballage لا كلشي هو هذاك. شكرا لك على التعامل. شكرا كمبيوتر فريند على هذا ال PC. كيف ما كتشوفوا معايا ال PC راه نقي اللهم بارك. الناس العشاقه، الناس اللي باغا شي PC زوين. وبالنسبة لل garantie، هذيك 3 شهور ديال ال garantie والتوصيل فابور حتى لباب الدار gratuit، ما تخلص حتى شي حاجة، قلب عاد خلص. 3 سوايع ال garantie ديال ال charge، ال chargeur original. ومرحبا بكم عند كمبيوتر فريند.